انتي انا خايفه. لا تخافين، وبعدين لا تنسين ترى كلنا حواليك. يلا انا بروح اشوف امي متى بتبدي. ما شاء الله، لا اله الا الله عليك، بسم الله عليك. سمعيني يا بنيتي، اللي يرضيك يرضيني، سامحيني. أنا صدق ما أعطيتك فرصة بالبداية، بس وغلطتي وليدي. اللي تبينه بيصير، اللي يرضيك بيصير. بعدين كافي اللي صار لنا، صح؟ صح. يلا يلا يا أحلى عروس. بسم الله عليك. الله، يا حلو البحر هالحزة، ماكو أحد تناغيه ويناغيك. قولي لي شلون العرس؟ يهبل الحمد لله، أمينة رجعت الفيصل ومريم ردت لحياتي الحمد لله، ربي هدى فاطمة ورجعت. بس مريم صعبة ما تتغير. مريم يا صالح، الدنيا جست قلبها ونظرة الناس لها، خاصة أبوي لما تزوج أمي على أمها الشريكة. بس يا صالح، الدنيا هذه ماشية بالمعكوس. تشوف من هو أبوك ولا شو اسم يدك؟ اللي يقول الاسم بيرجع الدنيا والسنين اللي ورا، ونبي مسكونك مفتاح الجنة. سدينا تغيرت، تغيرت، ولابد أن الفكر هذا بيندثر مثل ما اندثر فكري اللي قبلنا. أنا وإنتي منو اللي وقف بطريقنا غير أهلنا ونظرة أهل الفريج؟ أنا كنت أزعل لما كنت أشوف الناس يعايرون عيالي وينادونهم بعيال الطقاقة، لكن لما كنت أشارك الناس أفراحهم وأدخل وأطق بعروسهم وأشوف السعادة والفرحة بوجوههم أقول لا أنا صح. ولما كنت أشوف بدر الله يرحمه، الله يرحمه، أقول أنا ربيت عيالي صح وإنهم يكونون على خيرة الناس. تدرين لو الزمن يرجع فيني شو أسوي؟ شو تسوي؟ أتمسك فيك وما أهدك، وأوقف بوجه أمي وأهلي كلهم. أنا كنت أقول نفس كلامك أول،
بس الحين أقول لا. ها عفتيني يعني؟ لا يا صالح، بس لو استمر زواجنا إن شاء الله ما أعطاني عيالي ولا أنت حتسار بطريقك. سارة هذه من أهل اليمنة، والحين ها الزينة تشكيلي وأشكيلك كنا البخت. أنا بعض المرات أفكر وصفا باللي كان ممكن يصير. صالح لا تطالع وراك وايد تتعب، أخذ بكلامي.